الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب العالمين والعاقبة الحسنى للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وآل بيته ومن تبعهم إلى يوم الدين أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وبالسند المتصل منا إلى الإمام الإمام أمير المؤمنين في الحديث الحافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الدوفي البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وفيوضه آمين أنه قال باب تسمية من سمي من آل بدر في الجامع سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الهاشمي صلى الله عليه وسلم سيدنا يوسف بن البكير رضي الله تعالى عنه سيدنا بلال بن رباح مولى أبي بكر القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا حمزة بن عبد المطلب الهاشمي رضي الله تعالى عنه سيدنا حاتم بن أبي بلتعة علي بن قريش رضي الله تعالى عنه سيدنا أبو حذيفة بن عتبة بن ربيعة القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا حارثة بن ربيعة الأنصاري رضي الله تعالى عنه قتل يوم بدر وعائشة بن سراقة كان بالنظرة سيدنا خويب بن عدي الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا خنيس بن حذيفة الصحابي رضي الله تعالى عنه سيدنا رفاعة بن رافع الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا رفاعة بن عبد المنذر أبو لبابة الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا زبير بن العوام القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا زيد بن سالم رضي الله تعالى عنه سيدنا أبو طلحة الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا أبو زيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا سعد بن مالك الزهري رضي الله تعالى عنه سيدنا سعد بن خولة القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا سعد بن حنيف الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا زهير بن رافع الأنصاري رضي الله تعالى عنه وأخوه رضي الله تعالى عنه سيدنا عبد الله بن عثمان رضي الله تعالى عنه سيدنا أبو بكر الصديق القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا عبد الله بن مسعود الهذلي رضي الله تعالى عنه سيدنا عبد الرحمن بن عوف الزهري رضي الله تعالى عنه سيدنا عبيدة بن الحارث القرشي رضي الله تعالى عنه سيدنا عبادة بن الصامت الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا عمر بن الخطاب العدوي رضي الله تعالى عنه سيدنا عثمان بن عفان القرشي رضي الله تعالى عنه الله النبي صلى الله عليه وسلم على ابنته وضرب له بسهمه سيدنا علي بن أبي طالب الهاشمي رضي الله تعالى عنه سيدنا عمرو بن عوف حليف بني عمرو بن لؤي رضي الله تعالى عنه سيدنا عثمان بن عمرو الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا عامر بن ربيعة الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا عاصم بن ثابت الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا وعين بن سعيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا عثمان بن مالك الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا قدامة بن عزور رضي الله تعالى عنه سيدنا قتادة بن نعمان الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا معاذ بن عمرو بن الجموح رضي الله تعالى عنه سيدنا معاذ بن عفان رضي الله تعالى عنه وأخوه رضي الله تعالى عنه سيدنا مالك بن ربيعة رضي الله تعالى عنه سيدنا أبو سعيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا مراد بن ربيع الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا معاذ بن عدي الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيدنا مصعب بن أسامة بن عباد بن المطلب بن عبد مناف رضي الله تعالى عنه سيدنا مقداد بن عمرو الكندي رضي الله تعالى عنه عبد بن زهرة سيدنا هلال بن أمية الأنصاري رضي الله عنه وعنهم أجمعين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلى الله